ونعرف امك واش كاين ولا ما كاينش. الا ما نحويش لك امك، انا حويتها ديجا وحويت لك واحد القميجه جابت لك اختك مخطه فيها البيض والكحره ديال هذيك القميجه، هي ود القحبه. يلا سير، ومازال غنعذب امك، شي مازال غنعذب امك عذابا اليما، عذابا اليما. واحد يكرك مني دابا، الا ما نبهدل امك يا ود القحبه يا اللي حاوي لك امك، انا حاوي لك امك. وهذا الشيء كامل راه نخرجوا نقولوا مباشره قدام امك. هذه امك انا قلت لك راني حاوي نيشان، حيت انت ولدي راك عارفك، انت ولدي طرف فهمتيني. الا ما نعذب امك في الحياه ديال صحاب كرك، غنبقى تقول لي نمشي لك عند برتك، نمشي لعند اختك، نمشي ندير لك بهنا. انا راه ماشي تقول لي بحالك مراتك ومراتو حاويه امكم في الحياه ديالكم، تقدوا عليا انا يا ولاد القحبه. انا راني كمك وبك والقحبه اللي حطت امك الله يلعن طاس امك. كتخرب الضحك انت، مالك كتخلعنا ولا مالك انت؟ شي صحاب راسك شنو انت في ملك الله؟ انت ابو زبال حوت، انا ما عنديش دمك حتى الوجب. الله يلقي. ان اعجبك الفيديو لا تنسى الاعجاب والاشتراك في القناه.